يا لغتي عربية حسبي بأنك منطقي وبياني عربي. كيف يكون الإسلام والدين؟ أي بنشر لغة القرآن، أي بنشر لغة المصطفى صلى الله عليه وسلم. سباح الشعر يشدو أعذب الألحان. يا روعة سلبت شغاف القلب في ترنيمها. يا بلسما كم طيب. My name is Rabia Ahmed. I was born and raised in America. I'm from New York. And Alhamdulillah, أنا أستطيع أن أفهم القرآن الكريم. Today, I confidently assure to Dr. Saeedzada Uzair Mahmoud Al-Azhari my support and the support of all the participants, and we assure that we are with you on your mission to promote the message of love across Pakistan. بسم الله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله، ثم أما بعد. فرع المنظمة العالمية لخريج الأزهر بدولة باكستان الشقيقة بقيادة رئيسه فضيلة الأخ العزيز الشيخ عزير. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام أيها اللغوي المبين والمتكلم الأبين. تفضل يا دكتور. الله مديح يجيء إن كنت